الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لجميع موتانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت ربهم وأنت خلقتهم وأنت هديتهم للإسلام وأنت قبضت أرواحهم وأنت أعلم بسرهم وعلانيتهم. جئناك شفعاء فاغفر لهم وارحمهم فاغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنهم عبادك بنو عبادك بنو إمائك كانوا يشهدون أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إنهم في ذمتك وحبل جوارك فقهم من فتنة القبر وعذاب النار. فقهم من فتنة القبر وعذاب النار. فقهم من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم إنهم تخلوا عن الدنيا وأهلها وأنت غني عن عذابهم. اللهم أنت أهل الوفاء
الحق فاغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لهم وارفع درجاتهم في المهديين واخلفهم في عقبهم في الغابرين واغفر لنا ولهم يا رب العالمين وافسح لهم في قبورهم ونور لهم فيها اللهم اغفر لأحيائنا وأمواتنا اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم اغفر لنا واغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييتهم منا فأحيه على الإسلام ومن توفيتهم منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجر موتانا اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله